Do you feel the vibes? يو واتساب خوتي خواتاتي، معكم هذا فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير. جيتكم فيديو جديد قبل ما نطولوا في الموضوع بزاف، حيت الموضوع هو اللي وعدتكم بلا فيديو اللي فات عن الكلاب. المهم ها انستغرام ديالي، دخلوا فولوني فيه. ها هو سناب شات ديالي هنايا، وهي لاباج فيسبوك ديالي هادو كاملين كنكون فيهم اكتيف. اللي خاصكم تدخلوا تسولوني فيها نجاوبكم خنزر من داكشي، ما كنتعطلش في الميساج. المهم هادي راه 12:30 ديال الليل، مع الوحده ديال الليل. بغيت منكم غير واحد الدعم صغير بلي لايك ديالكم. هانتوما 12:11 ما عرفتش كيبان لكم مزيان ولا. المهم 12:11 ديال الليل هادي، دعموني غير بلي لايك ديالكم، نديرها الفلاش بالتليفون. المهم دعموني اخوتي بلي لايك، ابوناو فلاش، نديروا لايك لا فيديو. المهم خليني نفصل بالموضوع. اليوم ندير لكم واحد لا فيديو نبدا معكم داكشي دو ا زد سويت على دوموند دو بزاف ديال الناس ملي شافوا الفلوغ ديالي ديال الميتينغ. سويت على دوموند بزاف ديال الناس قالوا لي في فيسبوك كيبقاو يقولوا لي كيفاش نعلم كلبي الدريساج ديال هادي وهادي وهادي وهادي. دونك اجوري قررت باش نبدا لكم من دو ا زد، من كيفاش تشري الكلب ديالك، كيفاش تعلمو لي بروميير زورد، كيفاش تتعامل معاه، كيفاش تعياك وشنو هادي. اليوم كلشي غادي لا اليوم غادي نديرو غير نصائح باش تشري كلب انت اللي باغي. المهم خليكم على فيديو بيس. المهم اخوتي، اول موضوع غادي ندوي عليه اليوم نصائح باش تشري كلب ليك انت واللي غادي بحال قلت ينفعك شي شويه. المهم ليك نتايا طاب بيرسوناليتي. اول حاجه هذه كنعتبرها 90 حتى 80% هما لي موين فلوس. يعني الا ما كانش عندك فلوس بلا ما تشري كلب، حيت داك الكلب غير تعذب وتعذب حتى راسك معاه. علاش؟ فاسيل ماسيل. كلب اذا غادي تشري بفلوس واحد 1000 درهم على حسب لاغاس انت اللي كتختار. هاد لاغاس مش البروبليم ديال لاغاس غادي ندوي عليه اليوم في هاد لا فيديو في البوان الثاني. اش ما كانش عليهم بالصح. المهم لي موين ضروري. كنشوف بزاف ديال البوبليكاسيون في دي جروب ديال الكلاب. كلبي مرض من بارفو كيبطيه الدم من حاجه ديك البلاصه وكيتقيل لي الدم ولا بزاف د الحوايج. نطرح لك سؤال، انت ولا انت اللي كتبوستي هاد التصاورات، انت اللي كتمرض واش كتمشي عند الطبيب ولا كتمشي لك في فيسبوك مرضت شنو ندير، واش يوكلوك الحنه ولا؟ راه الكلب روح فحالك فحالو. باش ميزنا الله تعالى ان حنا عقل، والكلب عنده واحد الفطره. هادشي داخل زعما في الدراسات. الكلب عنده واحد الفطره ديال الغريزه كيصيد لاكوبلومون وقيله الدريساج. ماشي الدريساج، ملي كتعاود مع ليكزارسيس بزاف هو كيتعلم. هو ما عرفتش واش كيتدريسا ولا المهم الفلوس ضروري. شي حاجه اللي باش تشري ليه الماكله، باش ديها عند الفيتيرينير، باش المهم بزاف فلوس. شي حاجه امبورطونط. ما كنقولش يكون عندك فلوس او بزاف، يكون عندك واحد البودجي فهمتي، واحد البودجي مينيمال فين يمكن لك تداويه شي حوايج بحال هكا. المهم ننتقلوا دابا الموضوع الثاني هي كومون شوازير اون راس مناسبه لما بيرسوناليتي ومناسبه ليا انايا اون دو. فهمتيني، انا ساكن في ابارتمون، ساكن في فيلا، ساكن حيت ماشي كلشي ساكن في فيلا باش ياخذ كلب. كاين اللي ساكن ابارتمون وشاري كلب فهمتيني وعايش معاه. دونك باش تختار اون راس سي لا شوز عاوتاني بلو امبورطون. علاش؟ انت ساكن مثلا سيدي ساكن في عماره الناس ما كيبغيوش النباح كاع. شنو يمكن لك تختار كوم اون راس ان روتفايلر؟ المهم انا على حسب التجربه ديالي، بلا ما يجي شي واحد في لي كومونطي يقول لي انت ماشي دريسور وانت هي كتخرف،
انايا على حسب التجربه ديالي، ما دوزتش انايا كلب واحد، دوزت بزاف ديال الكلاب، كل واحد خديت منه كنتفرج على فيديو، كنتفرج على المهم شحال حاجه. تلاقيت بالناس عندهم معارف هذا الدومين، تعرف شويه من عند هذاك شويه من عند هذاك شويه من هذا. انا ماشي دراسور توزع انايا غير المهم صافي. باش تكملوا هاد لا فيديو كملوا، ماشي تكملوا صافي خرجوا. قلت لكم شنو كنت كنقول كاع باش تشوزي اون غاس عاودي باش تختار اون غاس. نسيت واحد قلت ما كنت كندير صافي سمحوا لي تفكرت. باش تختار اون غاس، شوف باش تعرفوني انايا مي فيديو كامل كانت سبونطاني، كنعرف شي حاجه سميتها السيناريو فاش كنديرو في البودكاست، بحال البودكاست ديال الوالدين درت سيناريو، العطله ديال معت هذاك عيد الصغير هذوك درت سيناريو. اما الابا لي فيديو كندير سيناريو، كندير سبونطاني اللي كنتفكرو كنقول، اللي ما كنتفكروش صافي مشى. قلت لكم بحال دابا انت ساكن في عماره، انا سو كو جو تو كونساي تاخذ ان روتفايلر. علاش روتفايلر الى كالم، ما فيهش نباح بزاف وفهمتيني، المهم ما فيهش النباح، حيت النباح غادي ياخذ لك مشكل مع الناس مع الجيران. المهم ما فيهش بزاف النباح، فيه شويه دونك وما كيمرضش بلي مرضي بزاف، ما يتخمش عليك غالي بزاف لي مرضي. هو اللي هو الا كنتو كتسمعوا بواحد المره كنشوف بارفو صحيح الا كانت هاد الفيديو تكون شي طويله، ولكن بارفو واحد المرض في السيده عندنا حنايا انسان هما عندهم سميتو واحد بارفو، يعني الا قاتل كلبك غترحم عليه غير الا عرفتي مرض في الاول وحاولتي تداويه ديك الساعه يمكن ليه يعيش. اما باش حتى الاخر عاد تعرفوا صافي انسى كلبك راه غادي يموت لك. ولي روتفايلر هما اللي عندهم لو ريسك بزاف باش يمرضوا بهذا المرض. المهم هادشي خلينا من الامراض وهادشي خلينا منه. المهم المالينوا كيبقى فيه النباح بزاف. بلا ما يجي عندي شي واحد هنا في كومونتير عنده مالينوا ما يقولش لي كلبي ما كينبحش، امبوسيبل. شفت بزاف ديال لي مالينوا، شفت شي واحد، شفت مئات، حيت هذاك 200 اللي شفتو نهار في داك الفلوق كنت كنمشي ليه كل حد كيجي كلب، كيجي 5 د الكلاب مالينوا، 6 د الكلاب كلشي كينبح. قليل فين كينبح فين ما كينبحش غير الا كان فريمون سوسيابل واحد الدرجه كبيره. المهم خلينا نبقاو ندخلوا في خوزي بعيدات. قلت لكم خاصكم ضروري تختاروا اون غاس، تختاروا اون غاس. ودابا جا الوقت نتوما اختاريتوا لا غاس المناسبه ديالكم، جا الوقت فين تختاروا اون بون بورتي. انا سو كو جو تو كونساي ندخل لهذا الجروب هذا هنايا ديال لاباسيون كانين. كنتي داخل ليه مزيان، ما كنتيش داخل ليه نجي ندخل ليه دابا، غنخلي لكم ليا في الديسكريبسيون. المهم نتوما كنبارطاجيو نوتر سافوار فير، ماشي انا دريسور حيت كاين معنا دي دريسور هنايا. المهم خلينا نبداو من الجروب. المهم باش تختار اون بورتي مزيان، ماشي تروح بوبليكاسيون في شي جروب ديال الكلاب يقول لهم كنقلب على شي بورتي دو برجي المون، واحد يحبك تصور ماشي دوي معاه في بريفي تعيط ليه صافي خويا نتلاقاو. هادشي ما نصحكمش ديروه. علاش؟ حيت لو شيو يبان لك صغير واو زوين هادي اون فوا غادي يكبر غادي يخسر، فهمتيني؟ بلا ما يقولك شي واحد بواه ومو مسافرين ماشي عنده تقول ليه بواه ومو مسافرين ولا يجيب لك شي تصوير من جوجل. المهم شوف هاد لابورتي هادي وشوف هذيك لابورتي وشوف هادي وهادي شوف بزاف ديال لابورتي وعاد في الاخر اختار لابورتي اللي بغيتي نتاعك. دابا اختاريتي لا غاس، اختاريتي لابورتي ديالك، جا الوقت فين تختار لو شيو. حيت نتوما غادي تكون واحد ديالك 1 2 3 4 5 6 8 12 نتوما 12 شيو، يعني نتوما عارفوا واش تختار نتوما ولا ذكر ولا. دونك نعطيكم فرقين جوج ديال المهم فرق ما بين الذكر والنتوى. الذكر اول حاجه كيكون واقيلا كيكون بويسون النتوى و ما فيهش داكشي ديال لا شالور والحمال وداكشي. النتوى هو غالبا الذكر كيكون كالم شي شويه النتوى.
نتوى اغريسيف واحد شويه، اغريسيف واحد شويه على المال فات تبرزيد واحد شويه. المهم انايا عندي مال فوالا قلت لكم فيها تبرزيد واحد شويه، وفيها داكشي ديال لاشالور وشحال حاجه بزاف تمال والدم المهم بغيتي انت تاخذ فمال خذ فمال اخويا، ما تخافش، كمل اللي بغيتي خذ فمال. و دابا انت اختاريتي لا غاس وكل شيء، بقى لك الوقيته فين تعزل الشيو، حيت ملي كيكونوا بزاف ديال الشيو وحداك 6 ولا 8 راك كتحير، انت ما كتعرفش شنو تاخذ. اما الا كان واحد صافي راك تاخذ داك الواحد. انت داك الكلب خاصك تعرف داك الشيو ملي غادي يكبر، انت خاصك تكون بلاني داكشي في مخك، تقول انا هذا الشيو شنو غادي ندير به. دابا انت واخد الشيو دو فامي، فهمتيني، تاخذ تعيط ليهم، تشوف شكون اللي افيكتيو، شكون اللي كيلعب، شكون اللي فهمتي جونتي كيبغي يلعب محرك تنطيطوها، هذا كلها تاخذ. كون انت باغي تاخذ شي واحد ديال لاطاك ولا الحراسه ولا تاخذ هذاك اللي كيشوف فيه ديك وها السنطيطو داير لك وباغي زعما بحال يقول شي وضعيه ديال لاطاك. المهم شحال من حاجه، وكنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. انا بغيت نقول لكم الناس اللي باغيين يشريو كلب ولا اللي باغيين يربيو كلب ولا يسون باسيوني بهاد مولوعين بهاد الدومين ديال الكلاب، كنصحكم باهم حاجه هي الفلوس. الا ما كانش عندك فلوس دابا ما تشري كلب، حيت تعذب راسك ولا تعذبوا معاك. وقال لك الله، ما عرفتش شكون اللي قالها، واش الله يا بتسمعين، واش الله تعالى ولا الرسول صلى الله عليه وسلم ارحم من في الارض يرحمكم من في السماء. يعني الا ما رحمتيهش راه الكلب في 7 الارواح، راه بحال الا قتلتيه راه بحال قتلتي 7 ديال الناس. المهم خلينا هذا الفيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا واخا غير شويه، وبروبوزيو عليه. دابا ندويت لكم على بحال دابا انا نبقى ندير لكم من دو ا زد، ما بقاش كل فيديو غادي نبقى ندير فيه مره نبقى ندير هادشي ديال الكلاب باش كلشي يستافد. انا جي ان سافوار فير، لا عندي واحد المعلومات بغيت نبارطاجيها مع العشرين ديالي وصافي. كنتمنى تكونوا استفدتوا واخا غير شويه، وما تقصروش بواحد اللايك، فرقعوا لي واحد اللايك وصابوني حتى هي. ما تنساوش لا كلوش باش يوصل لكم كل جديد عليا. راني كنتورني هذا الفيديو مع وحده الليل، دابا راه وحده الليل تكون عاد وحده الليل واقيلا هذه. المهم 12 الا 4 ديال اللي كنت كتبان لكم. المهم خوتي ما عليا غير نقول لكم بيس.